الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. اليوم الفيديو الثانية. اليوم راح نديرو les textures. Les textures هما المهمين كامل، وانا هذيك الفيديو اللي درتهم لكم على جال les textures، غير باش تتعلموا les textures، خاصة les textures avancées، les textures متقدمين، يعني باش تميتريزيو الشيء هذا. لا فهمتوهم رايحين تقدروا ديروا اي texture، اي texture، يعني ما كاش يعني texture ما ديروهاش. OK، على بركة الله نبداو. اول حاجة نديرو ال shading، راكو عارفين، نسيليكسيونيو الحاجة اللي رايحين نديرو لها texture، لازم تسيليكسيونيوها. هذه مثلا فيها la texture، من مش حندير لها، اذا راح نديرو la texture لهاد. نديرو new هكذا. اول حاجة نديروها هذه هي، راح نديرو trois textures، نديرو ثلاثة او اربعة هكذا. راح نعلم لكم كيفاش تمزجوا بين les textures، التقنية اللي تمزجوا بها les textures، وتقنيات ربما جديدة في التصميم في les textures راح تشوفوها. نبداو نديرو contrôle T هكذا. OK، اولا نعرفوا كامل عندما نديرو les textures واش نديرو؟ نديرو dépliage، نديرو unwrap dépliage UV. هذاك ال dépliage نديرو les UV هنايا، مثلا les UV، نروحو نديرو les UV. هاد الخطرة ما نديروش les UV، هاد التقنية ما نديروش les UV، ما نديرو dépliage، ما نديرو حتى حاجه، رايحين نسهلوا على روحنا، والتقنية صحيحه وما فيها حتى مشكل. Alors ديروا contrôle T، يخرجوا لكم هاد ثلاثه. نعاودها هكذا، تسيليكسيونيو هذا، ديروا contrôle T. اللي ما يعرفش يدير contrôle T يعاود يولي les vidéos، راني وليت لكم، يجي هنا يدير préférences وياكتيفيها، هذا ما كان. Wrangler هذيك ياكتيفيها، هذا ما كان. OK، راني داير في les vidéos تصيبوها. عندما ديروا contrôle T هنايا تخرج لكم هكذا. المنطق دائما هنايا جاي من les UV، يجيكم les UV، رايحين ديروا les UV. حنا ما رايحينش نستعملوا les UV في هذه التقنية تاعنا، ما نستعملوش les UV، رايحين نستعملوا، ما نستعملوش objet وما نستعملوش les UV. OK، اول حاجة نروحوا نجيبوا الصوره، نروحوا نجيبوا la texture تاعنا. مثلا نجيبوا هاد la texture تاع الانشقاق، ها حاجة قديمة دائما عندها الانشقاقات وكذا، مشقة كامل. Hop، voilà، رانا نشوفوا فيها. لو نديروا هكذا نشوفوا باللي la texture مليحه، لاباس عليها، ولكن هنايا نشوفوا بان ما خرجتش مليحه. شوفوا الخطوط، خطوط، الخطوط، الخطوط هكذايا هكذايا، ما خرجتش شابه، يعني خرجت عيانه، ما خرجتش كيما نحبو حنايا. دوك نقول لكم وعلاش ونقول لكم كيفاش ترقعوا هاد المشاكل هادوما تاع les textures. اول حاجة راح نحي، لان هنا اولا ما راناش دايرين les UV، وهنا رانا مبرونشين في les UV. والحاجة تحكم هدايا، تديه ال UV هنايا وكذا، ودير له les UV ديالو مليح كيما يلزم الحال. ولكن حنا ما رايحينش نستعملوا les UV، قلت لكم ما نمسوش les UV. ربما كاين اللي ما يعرفوش بان نقدروا نصمو بدون les UV وبدون مشكل. نحيو ال UV، نديرو generate، نحكمو generate، نديروها في ال vector هكذايا. OK، شوفوا بان déjà تبدلت الصفة كامل وتنحاو هذوك شوية تاع، تنحاو الخطوط، حتى ولو ما راهيش يعني كيما يلزم الحال، ولكن تنحاو لنا كامل الخطوط. كي ديروا هكذا، اول حاجة اللي ديروها في generate، تجو هنايا، ربما هاد التقنية اللي ما تعرفوهاش. OK، تجو هنايا تنحيو flat وديروا box. شوفوا كي تبدلت ولات رائعه، ولاو صغار ولاو bien منظمين. OK، ديروا box هنا. ال bend ما تمس، ال bend كي تكون ربما الى جاوكم شغل شوية خطوط ولا تنحيوهم بال bend هدايا. الان نشوف باللي ما عندناش الخطوط وكامل مقشره مقشره الضرابي وكامل. الان لو حبيتو تنقصوا ولا تزيدوا ولا في هادوما المنطق، كاين اللي يجي يزيد هنايا وينقص هنايا في هادوما، ولكن انا ما نخدمش هكذا. نجيب scale هكذا وندير value، value هكذا، value يتحكم فيهم في ثلاثة. هنا تقدر تنقص او تزيد يعني ولكن يخرج لك هذوك les doublures، هذوك. خطوط هذوك les doublures، هذوك يخرجوا لكم هذوك les doublures. الان واش راح نديرو؟ الان انتهينا، ربما نديرو شوية bend برك هكذا ونخلوها، حتى ولو ما نحتاجوش خليه، معليش يخرجوا هكذايا، معليش يخرجوا مليح. ولكن دوك كي نديرو la texture نشوفوا بلي كاين بزاف هنايا الانشقاقات بزاف. اذا واش رايحين نديرو؟ رايحين نستعملوا texture واحدة اخرى، نستعملوا une deuxième texture. هذه الاولى، هذه la texture الاولى شفاو عليها، نحكموا هكذا ورايحين نديروها، نديرو هكذا، نديرو join in new frame. OK، نجوانينهم هكذا، نديرو new frame هكذا باش نقدروا نحركوا كامل ال groupe كيما راه. لا حبيتو تعطوه اسم، تجو هنايا تعطوه par exemple texture رقم 1 مثلا، او راح يكتب لك الاسم تاعها. تقدر حتى تبدل لها اللون ديالها ولا حبيت الوان باش تشفى عليها وكذا وكذا. OK، اذا هذه la première texture، خرجنا la première texture. درك نروحو نديرو shift D برك، معليش خرجت لي الكتيبة هذيك ولكن نحيها، ما في الثانية تنحات. اذا واش درت؟ خرجت هذه وحدها. لا لا، سيليكسيونيو كلش، سيليكسيونيو كل sheet وديروا shift D ونجيبوها لهنا هكذا. OK، نجيبوها لهنا ورايحين نجيبو une deuxième texture، رايحين نمزجو بين زوج تاع les textures، زوج تاع الالوان تاع les textures. OK، كيفاش نمزج بين زوج الوان او 3 او 4 او 10؟ باش تمزج بين الالوان تستعمل ال mixed color. تجي هنايا دير recherche او هنايا تحوس على mixed color، مانيش عارف هنايا وين. انا ندير shift A، shift A يخرج لك الطابلو وتكتب هنايا mixed هكذا، mixed color، يجيك ال mixed color هذا راح يمزج بين زوج الوان. OK، هنا نشوفوا مثلا راهو مزج بين هادي، فهموا مليح، لازم تفهموا مليح les textures. مزج بين هادي حطها في ال A، وفي ال B نشوفوا بان عندنا الابيض ومزج مع الابيض. لو عندنا الاحمر راح يمزج مع اللون الاحمر هذا. افهمتوا؟ دركا هنايا مثلا لو ندير الاسود راح يمزج مع الاسود. هنا نروحو نجيبو la texture تاعنا الثانيه، نجيبو هذه مثلا texture تاع حاجة قديمه، نحكمو la texture ديالنا نديروها في ال B هكذا. الان عندنا deux textures، شوفوا بان نقص هذاك بزاف، هذوك الاخرين الانشقاقات هذوك نقصوا، حتى في end يقدر يزيد ينقص لك من الانشقاقات لا حبيت اقل الانشقاقات. هنايا في texture عندنا deux textures، عندنا la texture A و la texture B. OK، عندنا deux textures، نتوما نبانديو شوية هكذا، دوك نريقلوها، ولكن تخباو بزاف بزاف الانشقاقات. الان تجي هنايا، هنا عندك ال facteur. ال facteur هذا واش يدير؟ منا يدير لك تاع الانشقاقات، ومنا يدير لك هديه تاع البيطون اللي مواسي هكذايا قديم وكذا وكذا. الان نحكم ال facteur هذا، وهذا اللي راح يدير لي المعادلة بيناتهم، يريقلي لي. لا حبيت بزاف الانشقاقات نروح جهة الانشقاقات، لا حبيت اقل نروح جهة البيطون هذاك القديم ونديرها هكذا مثلا، وندير شوية برك تاع الانشقاقات هكذا مثلا، نظن ان افضل، او نديروها 5 فاصل، نديروها 6 هكذا، نديروها 6. نشوفوا بان ال temple تاعنا راهو ولا يعني تبدل كامل وبان يعني الاخر ديالو. الان رايحين نستعملوا هنا، رانا مزجنا بين لونين، مزجنا. الان رايحين نخرجوا شوية. الان ال temple تاعنا راهو يعني رائع وكذا، وما عنديش الضوء، معليش خلي هكذا، ما نسحقش الضوء. OK، ال temple تاعنا راهو مليح هكذا، نديرو شوية السمش، نديرو. هكذا. الان ال temple تاعنا هذا كما هضرنا قديم في الغاب وفي منطقة تروبيكاليه، يعني غابات وكذا وكذا، يعني ناط فيه هذاك الاخضرار الاخضر، هذاك الحشيش هذاك، هذيك la mousse، شغل ناط فيه الاخضرار هذاك. donc كيفاش نديروا له الاخضر هذاك الاخضرار؟ اذا لازم علينا باش نزيدو نجيبو، لان انا حاب يخرج لي الاخضر هذاك. الاخضر هذاك هو اللي يمد الصفة تاع يعني حاجة قديمه. روح واش نديرو؟ رايحين نكملو في نفس الطريقه، نزيدو نجيبو ثالث، يعني une texture ثالثه، ورايحين نمزجو بين ثلاثة les textures. باش تمزج بين ثلاثة les textures، تجي تحكم هدايا ال mix هذا ودير له shift D، دير له copie وديرو لهنايا. OK، الان تحكم تروح تجيب la texture ديالك، نروحو نجيبو la texture، هاي ليك la texture تاعنا خضراء، هذا ما كان لون اخضر وخلاص. نديرها من الفوق ربما. الان نحكمو هذه الثانية اللي درنا عليها photocopie، plaque، ونديروها تلصق وحدها. الان نحكمو la texture تاعنا اللي جبناها تاع الحشيش وتاع الاخضر هذاك ونديروها. نشوفوا بان بدا حكم اللون الاخضر، نشوفوا بانها او تخلط مع اللون الاخضر. لو هنايا رايح نستعملوا ال facteur مثلا، نروحوا نديروها كامل خضراء، او نخلطوا مزيج بين هذا وهذا ونديروا مزيج. انا ما استعملش ال color ramp، نحي ال color ramp. اذا هنايا نشوفوا بان رايحين نخلوها في الوسط هكذا، ما نمسوهاش، نخلوها في الوسط. الان رانا انا راني حاب نخرج الخضر هذاك مليح بصفة ندير له un contraste قوي باش يخرج قوي، لان لو ندير هكذا يخرج هكذا، يعني مليح ولكن موش كافي، موش كافي، ما كفانيش. راني حاب اكثر، راني حاب يخرج اكثر، راني حابو يخرج اكثر. كيفاش راح ندير؟ eh ben رايح نستعمل هنايا، نروح ال color، نستعمل RGB curve، نستعمل RGB curve وندخلها لهنا، حطها هنا على الحاط، تدخل داخل المربع. ال RGB curve هو اللي راح يعطيك هذيك الصفة اللي راك تحوس عليها. نتايا راك تحوس تكون اخضر اكثر. هنا نخلوها في الوسط، ما كان له نمسو كامل ال facteur. هنا نديرو زوج نقطات، هنا رانا في ال contraste، هنا ال red، هنا ال green، وهنا ال blue. هنا هادوما ال RGB تعرفوهم نظن الالوان. ندير هكذا مثلا، نحوس نخرج ال contraste اكثر. الفكرة والسر راهو كامل هنايا في هذه هي اللي راهي رايحة تخرج لنا contraste قوي هكذا. ها واش حبيت انا، حبيت يخرج قوي هكذا، هاو كاش حبيت يبان خطر هدايا حاجة قديمة ومقشره هذه اللي حبيت انايا تخرج هكذا. والان تقدر هنايا تتلاعب بهدايا، تنقص او تزيد اكثر. حبيت الصفوريه والخضوريه وكذا وكذا، هذه هي اللي حبيت باش يبان le temple قديم يعني ومواسي. ولا حبيت اقل، هنا تنقص هكذا، تعكس هدية وتعكسها هكذا. وهنا تتلاعب كيما حبيت وتريقلي كيما حبيت القوة تاع ال contraste هكذا. نخليه هكذا، نظن انها راهو مليح جميل، نظن ان راهو نديرو، نظن ان راهو مليح. نقص شوية ربما في الاخضوريه، الحشيش هذاك وكامل هذا اللي حبيت انايا. hop هكذا، او نزيد شويه، نزيد شويه. انا حبيت يبان، voilà، انا حبيت يبان الخضر هذاك هكذا قاصح، يعني قاصح مليح. نزيد له شوية قطرة برك هكذا، يعني قد ما تزيد تروح حتى للاسود يعني. هكذا، لا هكذا بزاف. هاو كيفاش هكذا. هكذا يبان قديم و نزيد له شوية خضوريه. voilà، حبيت الخضوريه هذيك تبان. voilà هكذا. هذا هو يعني السر تاع ال modifier. تقدر ايضا تتلاعب هنايا، تزيد منها تنقص منها وهي رايحة. هنايا تقدر ديرو هكذا كيما تاع les films هذوك تاع les zombies وكامل رايحين تقريب هكذا. اذا تقريبا هكذا ال temple تاعنا جا رائع. هذا هو اللون اللي حبيت نخرجو. تقدر ايضا نزيدو نديرو mix واحد اخر ونستعملو l'ambiance occlusion. نستعملو l'ambiance occlusion، ندير AO، نجي هنايا ندير shift A، ندير AO برك، AO جينا l'ambiance occlusion هكذا. l'ambiance occlusion هادي نقدروا مثلا نروحو نزيدو نديرو دوك نديرو واحد الفكرة، نحكمو هادوما مثلا نديرو shift D، voilà shift D هكذا، نجيبوها لهنا هكذا. l'ambiance occlusion نديرو هادي هنايا ونديرو هادية هنايا هكذا. نخرج شوية هاد الانشقاقات هادوما، نخرجوهم شوية. رايحين نستعملو bump في les normales. تروحوا les normales وديروا un bump هكذا. رايحين نحكموه منا هكذا ونديرو في ال height هكذا. شوفوا كيفاش خرجوا كامل هادوك الانشقاقات هادوك. نقصوا طبعا، نقصوا في la distance، نديرو 0.101 مثلا بركات باش يخرج شوية هذاك الانشقاقات. ربما نزيدو بزاف، ربما بزاف، غير شوية برك، شوية هكذا تاع البيطون، 0.40 او 0.50، غير شوية باش يبانوا هادوك الانشقاقات. نديرو 0.1 ونشوفو. نعلي même هكذا مليح، même هكذا مخبش كامل، يخرج التخباش هذا كامل هكذا. ال bump يخرج لنا كامل الاشكال هذوك والتخباش هدايا. OK، نحيو هذيك، يخرجوا لنا كامل التخباش هدايا. لو حبيتو تنقصوا، لو تشوف بان بزاف هنايا بزاف، تنقص، تجي هنايا وتنقص، ما عليك الا تنقص حتى تصيب شحال راك حاب يكون هذاك. نظن ان 0.040 يكفي، ما ديرش بزاف، 0.040 يكفي يعني largement يبان هكذا. نتكلم نحكمو في اللون الاخر. كل حاجة عندنا يعني تحكم عليها، نتحكمو فيها بكل بساطة. هنا كيف كيف نحبو نديرو هكذا مثلا او هكذا، او اختار عليك وعلى الاشياء اللي راك حاب. هاد الاسود حتى ولو مليح يعني، ولكن حبيت نحيه. كيفاش رايح نحيه؟ دوك نشوف اولا من كل ومنين راهو. لا حبينا نحوه هو ما يجينيش يعني. على كل حال طلعنا غير بشوية، نديرو 0.900 هكذا، ي disparaît هذاك الاسود بدون يعني مشكل. هكذا راح الاسود. شفتوا؟ نتحكموا في كل شيء، يعني نتحكموا في كل شيء. عندك امكانية باش تتحكم في كل شيء. OK، هنا طبعا حبينا نقوي شوية ال contraste هكذا، نزيدو نخرجوه شوية هكذا. درنا كلش، درنا ال bump، درنا ثلاثة الوان. مازال لنا نحاولوا دركا نستعملوا واحد التقنيه، نستعملوا واحد التقنيه. شحال عندنا هنايا؟ واحدة، زوج، ثلاثة. نزيدو نديرو copie هنايا، shift D. هنا راني داير وحده زيادة نسحقها. دوك نديرو l'ambiance occlusion، نديرو shift A، نديرو AO l'ambiance occlusion اللي تخرج لنا شوية الاطراف هكذا، غير شوية تعطي واحد الصفة يعني l'ambiance occlusion هادية. رايح نجيبو واحد الصورة، ولكن انا نبدل لها الصفة تاعها. نجيب مثلا نشي هاد الاشجار، هاد les formes هادو، ونشوف. لا لا، راح نحكم هادي ونديرها هنايا باش يخرجوا الرموز. راكو تشوفوا الرموز الان كيفاش خرجوا الرموز. ها مليك الخطوط هادو اللي حبيت، الرموز الخطوط تاع الحضارة قديمة تاع بكري، عندهم رموز تاعهم واللغات تاعهم او رموز ديالهم. الان خرجوا كامل هايلين، وقدرنا نخرجوهم يعني بهذه الطريقة. لو نزيد قد ما نزيد، لو نزيد هنايا في ال facteur راح يزيد يخرجوا يبانوا الرموز والكتيبة تاع الحضارة القديمة. هذا هو السر اللي حبيت نعطي لكم كيفاش تقدروا ديروا شيء مثل هذا، يعني رائع ورائع جدا، حتى ولو ما استعملتوش في الفيديو اللي فاتت، ولكن حبيت نوريه لكم لأن شيء جميل. نقص أو تزيد، تقدر تنحيهم كامل وتقدر تبين الرموز تاع الحضارة القديمة هذه بدون ما تقيس، وتقعد دايما في اللون ديالك. نقص شوية ربما هكذا رموز وكتيبة تاع حضارة جات من الفضاء ولا مانيش عارف عليك وعلى الأفكار تاعك. هذه هي la texture، هذا هو السر. عطيت لكم تقريب كامل الاسرار تاع les textures. هنا استعملنا ambiance occlusion، طبعا هذيك اللي راحت شوية رجلات لنا، استعملنا ambiance occlusion. شوفوا l'ambiance occlusion كيفاش يخرج لنا les coins كامل هادوك تاع الاطراف. OK، اذا نعاودو نولو نخلو الحالة كيما راهي. Voilà l'ambiance occlusion يقدر يتحكم في الاطراف، les coins هادوك يتحكم فيهم بهذيك الطريقة والصفة. لو نتحركوا هنايا نشوفوا بان نقدروا نعطيوها صفة مثلا هكذا، هكذا تانيك جميل، يعني رائع. وشكرا عياني. هاد les textures صامتين ياخذوا الوقت كبير وتجارب وكذا وكذا وكذا، ولكن خرج رائع. هذا افضل من اللي درتو في الفيديو، لان اللي درتو في الفيديو ما درتلوش الخطوط، ما درتلوش، ما استعملتش هذاك الخطوط هادوما كانه العروق تاع الاشجار او كتيبة او شي هذا طالعين هكذايا، عطاو لها واحد الصفة رائعة رائعة. اذا عطيت لكم كامل الاسرار. ما تنساوش تبارطاجيو وتلايكيو وديروا هادوك الاشغال هادوك اللي تعرفوهم ولكن ما كنتش ديروهم. السلام عليكم.